الفاف باللي رئيس الفاف، بالك رئيس الفاف غلط كي جاب les 15، parce que واحد كيما انا les 15 ماهوش تاع فريق وطني تاعنا، malgré هذاك العقول اللي جاز. لا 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 لا. رايفاس. رايس فاس هذاك السرب. اللي يهضر بصح ما يفهم. هذاك السرب، لا لا معليش. انا رئيس الفاف قلت له، parce que انا عندي الجرأة وتكلمت مع رئيس الفاف، قلت له يا الحاج باللي هذا المدرب هذا ما حد جابك بلي فريق ما فيهش la communication، ما تقدرش يقدرش دوك هو l'interprète، هي يهضر 20 كلمة ولا l'interprète يدي جوج كلمات للاعبين، ما تلحقش. غلط، ماشي نقول غلط، mais بصح كي تكون سمعنا تقول رئيس الفاف وكذا، دوك رئيس الفاف عندهم bureau fédéral.